قلتي لي جوازاتك كلها قبل علاء ما كانتش عن حب، اتجوزتي علاء برضو من غير قصة حب، يعني ان شديتي وارتياح، يعني انت ما حبيتيش ولا مرة كده؟ لا حبيت مرة واحدة وخلاص. وما جوزتيهوش؟ لا حصل جواز بس خلاص خلصت، يعني خلصت الحدوته مش شرط. اه يبقى ما تعمميش وتقولي لي كلهم مش عن حب. ماشي يا يبقى حبيتي مره. خلاص مره عديها مره. طيب بالعكس انا مش عايزه اعديها، هقف عندها ما يهمنيش اعرف مين هو. ولو اني اموت واعرف مين بعدين. طب من الوسط ولا برا بس كده؟ بعدين برضه. اه ماشي.